السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحصة ديال اليوم ان شاء الله ننصحو لي واحد دوز اكزرسيس اللي بقاو بالنسبة للشابيتر ديال لا فونكسيون دو برودكسيون دو كومبورتمون دو برودكتور. دوك بقاو لينا اكزرسيس 11 و اكزرسيس 12. بالنسبة لاكزرسيس 13 ماشي اوبليجي انكم تخدمو، هادشي كيتشابه. دونك غنبداو اول حاجة بالاكزرسيس نيميرو 11. Donc pour l'exercice numéro 11, on a la fonction de production suivante. اللي هي هادي L صفر 5 K أس 1.5 P2L 20 P2K 10. Déterminer le coût nécessaire pour que le producteur atteigne un niveau de production qui est égal à 60. Donc هذا c'est un programme de minimisation. Minimisation علاش؟ حيت ما عطاوناش لو كو توتال ولكن عطاونا لا كونتيتي. دونك نخدمو exercice 11. donc عندنا la fonction de production كتساوي L أس 0.5 K أس 1.5 عندنا P2L 20 P2K 10 P2K 10. au niveau de production quantité كتساوي 60. donc c'est un programme de minimisation. donc le TMS technique est le K qui s'appelle la productivité marginale de L et la productivité marginale de K qui s'appelle P de L et la P de K نفس الطريقة. و ce contraint de programme de minimisation يعني هاد لو كو زيرو اللي عطاونا غتساوي لي لا فونكسيون دو برودكسيون يساوي اف لي ال كا. ونعوضو دونك سولا امبليك ان لو تي ام اس الا جينا حسبنا بديك الطريقة اللي وريتكم. لو تي ام اس هو 0.5 ال كا على 1.5 ال. عاد تحسبوه ديريكتومون يخرج لكم. الا درتو الاشتقاق غيبان لكم. هذا كل مره كنعاودو بي دو ال 20 على 10 وهذا 60 حيت كتزاغو عطاوني 60 كتساوي الفونكسيون دو برودكسيون هي ال 0.5 ك أس 1.5. دونك هادي نديرو جداء الوسط بجوج الطرفين يعني 0.5 ك في 10 عطاتينا 5 ك كتساوي 30 ال. ولا ممكن نديرو طريقة أخرى، المهم أي طريقة راه صحيحة. دونك هادي 60 كتساوي ال أس 0.5 ك أس 1.5. دونك حنا بغينا ك يعني ك كتساوي 30 على 5 ال يعني أن ك غتساوي ليا 6 ال. ك كتساوي 6 ال. دونك ك كتساوي 6 ال هنا 60 كتساوي L أس 0.5 K أس 1.5. donc on va continuer يعني K كتساوي 6 L و 60 كتساوي L أس 0.5. دابا بلاصة هاد K بلاصة K نعوضها ب 6 L. donc 6 L أس 1.5. دونك هنا غنفرقو الأس يعني 6 أس 1.5 و L أس 1.5. كيتفرق الأس هادي 1.5 1.5. دونك ك كتساوي 6 L و 60 L أس 0.5 مع 1.5 كيتجمعو الأسين يعني L أس 2 وهادي 6 أس 1.5. دونك ك كتساوي 6 L. دونك ال او كاري غتساوي لنا 60 على 6 عفوا أس 1.5. دونك كتساوي 6 ال و ال اطوال غتساوي ليا الغاسين. نديرو الغاسين حيت او كاري 60 على 6 أس 1.5 نحسبو ال اطوال كتساوي. دونك ال اطوال غتساوي تقريبا جوج يعني أن ك إطوال هتساوي 6 في جوج كتساوي 12. دونك ال إطوال هتساوي ليا جوج. دونك يعني لي كونتيتي ليكيليبر ال إطوال هتساوي ليا جوج ك إطوال هتساوي ليا 12. راه باقي ما جاوبنا على السؤال. جاوبنا السؤال هو كيلي لو كو نيسيسير يحسبو لو كو مينيمال. لو كو مينيمال هو ال إطوال كنضربوه في بي دو ال زائد ك إطوال كنضربوها في بي دو ك يعني غنديرو جوج في 20 زائد 12 في 10. دونك لو كو مينيمال يساوي ليا 160. دونك هذا هو الجواب على لا كيسيون نيميرو
نشوفوا دابا question numéro 2 pour l'exercice numéro 11. Donc question numéro 2, exercice numéro 11. Question numéro 2, calculer la valeur de multiplicateur de Lagrange et interpréter. C'est pour la valeur du multiplicateur de Lagrange, on interprète la valeur d'elle. Donc on a un programme de minimisation de l'bal. Il y a un lambda ou prix de L, elle a la productivité marginale de L. Il y a prix de L, la productivité marginale de L, on a la fonction IAT. Donc on a la dérivée, يعني تكون هي par rapport à L 0.5 L أس ناقص 0.5 K أس 1.5 كتبقى كونستون. يعني أن لامدا نعوضو بي دو L هو 20. دونك يعني 0.5 نضربوها جوج أس ناقص 0.5 داكشي اللي خرجنا في L مضروبة في K هي 12 أس 1.5. دونك لامدا شحال تساوي نحسبوها. دونك خرجنا في لامدا تقريبا 1.36. دونك 1.36 l'interprétation هي si la production augmente de 1, le coût augmente de 1,36. بعبارة أخرى, si l'entreprise veut augmenter sa production d'une unité, elle doit dépenser 1,36. Donc, on dit l'interprétation d'ILA. D'abord, l'exercice numéro 12. Soit la fonction de production suivante, هي 6L أس 0.7 K أس 0.3. السؤال الأول, vérifier l'homogénéité de la fonction de production. Donc عندنا هاد la fonction هادي, المهم شوف هاد التمرين هنا تاعنا. Donc pour السؤال الأول, vérifier l'homogénéité. Donc pour vérifier l'homogénéité خصنا نبينو أن F هي ML M K كتساوي M أس 1 T F ل L K. المهم هادي هي الميثود الأولى غنشرح لكم. باش نحسبو F ل ML M K. دونك 6 دابا بلاص هاد ال هاد 6 كتبقى بلاص هاد ال ندير ام ال, يعني نديرو ام ال وكتاخد نفس الاس ديال ال 0.7, وبلاصه هاد كا هادي ندير ام كا, يعني ام كا الكل اس 0.3 ام كا كل ترى ام كا كل. دونك 6 نشرو الاس 0.7 الاس 0.7 ام اس 0.3 كا اس 0.3. دونك يعني 6 هادوك هي ام 0.7 0.6 هي ام أس 1, هادي تبقى هي 6 إلى 0.7 ك أس 0.3. هادي كتمثل اف ل ال ك, يعني تنقول لا فونكسيون دو برودكسيون اي homogène de degré 1. كاين طريقة أخرى, هادي إيتين فونكسيون دو كوب دو غلاس, يعني يسيفي أننا كوب دو غلاس يعني أوتوماتيكمون أنه هوموجين, والديغري ديال الهوموجينيتي ديالها هو 0.7 زائد 0.3 يعني 1. ديريكتومون ساهلة, الطريقة ساهلة. ديتيرميني ليكواسيون دو لا كورب ديشيل سونتي ديكسبونسيون. السؤال الثاني, كورب ديشيل ولا سونتي ديكسبونسيون. دونك pour déterminer la courbe d'échelle ou santé d'expansion, TMS technique LK, TMS technique LK, qui s'appelle la productivité marginale de L à la productivité marginale de K, ça s'appelle P de L à la P de K.
بالنسبه لبي دو اي بي دو كا ما عطاوش لينا. تي ام اس عندنا هاد لا فونكسيون هادي، تي ام اس ديالها بطريقه اللي وريتكم، يعني ديما كنشدو هاد الاس اللي فوق ال يعني 0.7 كنضربوه في ك، الاس اللي فوق ك 0.3 كنضربوه في ال، دونك اوتوماتيكمون هذا هو تي ام اس، يعني 0.7 ك بلا 0.3 ال كتساوي بي دو ال على بي دو ك. يعني حنا بغينا كنديرو غادي نديرو هذا يجي هنا وهذا هنا، يعني ان ك كتساوي 0.3 بي دو ال على 0.7 بي دو ك ال. دونك هذا هو ليكواسيون دو لا كورب ديشيل ولا سونتي ديكسبونسيون. دونك هذه هي ليكواسيون ديال سونتي ديكسبونسيون. سؤال 3. ومن هنا الا كان ليكزامان كيسائم ردوا البال، حيت البروف يقدر يدير لكم شي عدد اخر، مثلا ندير لكم 3 بي دو ال على 7 بي دو ك ال، راه هي صحيحه. ديما خذوا هذا حسبوه باش تاكدوا. سؤال 3. سي لو بروديكتور ديسبوز دان بي جي ايكال ا 200 بي دو ال 10 بي دو ك 10 كاين لي الكونتي ديكيليبر. دونك هنايا ديريكتومون عندنا الكونترانت بيدجيتير هو 200 كتساوي 10 ال زائد 10 ك، عطاونا الكونترانت بيدجيتير لوكو ديال الكو توتال. دونك ديريكتومون حنا حددنا ليكواسيون ديال السونتي ديكسبونسي. دابا كنعوضو هنا، عندنا ك كتساوي 0.3 بي دو ال على 0.7 بي دو ك في ال. دابا نعوضو هادي ب10 وهادي ب10، يعني ان ك غتساوي لي 3 على 7 ال، هادي هي ك، حيت عوضنا. دابا عوض بي دو ال ب10 وبي دو ك ب10، 0.3 ب10 هي 3 و 0.7 ب10 هي 7. دونك كنعوضها في الكونترانت اللي هو 10 ال زائد 10 بلاصه ك، غندير هادي 3 على 7 ال. دونك 200 كتساوي لي 10 ال زائد 30 على 7 30 على 7 ال. دونك 200 غتساوي ليا 10 ال زائد هادي ممكن اننا نعملو ميمكنش اننا نعملو، دونك غنحاولو نحسبو نوحدو المقام، يعني 10 زائد 30 على 7 ال. دونك نوحدو المقام، يعني غادي يكون 70 زائد 30 على 7 ال، يعني 200 كتساوي لي 100 على 7 ال. حنا بغينا ال اطوال، دونك ال اطوال كتساوي 207 على 100، يعني تساوي لنا 14. هادي ال اطوال تساوي 14. ك اطوال قلنا كتساوي 3 على 7 ضرب 14، دونك ك اطوال تساوي لنا 6. يعني الكونتي ديكيليبر هو ال اطوال كتساوي 14 و ك اطوال كتساوي 6. دونك دابا سالينا هاد البارتي ديال ليزيكزيرسيس ديال البارتي ديال الفونكسيون دو برودكسيون. دونك ابخي غنخدمو لي زيكزيرسيس الاخرين اللي بقاو ديال الفونكسيون ديال الكود ديال لي كود دو برودكسيون اي لوفر. دونك الى اللقاء.